عندما تتواجد حديقة في البيت بها أشجار وحشائش، يجب الاهتمام بتنظيف هذه الحديقة جيدا وتهذيب الحشائش والأشجار حتى لا يتواجد بها الحشرات والفئران والثعابين، والعمل دوما على القضاء على الفئران والحشرات التي عادة ما تكون هي السبب الأول في وجود الثعابين. وفي حالة تعرض أي شخص للدغة ثعبان، على الفور يجب القيام بعمل جميع الإسعافات الأولية قبل الذهاب إلى المستشفى، فيجب فورا ربط المنطقة التي تعرضت للدغة الثعبان بقطعة من القماش أو كيبل كهرباء، وحتى يتم إيقاف سم الثعبان في هذه المنطقة فقط. رغم كل هذه الخطورة التي تشكلها الأفاعي على حياة الإنسان، إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حذرنا عن قتلها قبل إنذارها. فما السبب؟ لمعرفة الإجابة شاهد هذا الفيديو حتى النهاية. أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتل الحيات، وهذا عام في جميع الحيات وفي أي مكان، إلا أن الحية إذا كانت داخل البيت فإنها لا تقتل حتى تنذر ثلاثا، وذلك لاحتمال أن تكون من الجن، فإن ظهرت بعد ذلك قتلت. فعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر يقول: اقتلوا الحيات. قال عبد الله بن عمر: فلبثت لا أترك حية أراها إلا قتلتها. رواه البخاري ومسلم. وروى أبو داود عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتلوا الحيات كلهن، فمن خاف تأرهن فليس مني. وصححه الألباني في صحيح أبي داود. والوارد في قتل الحيات للشيخ الألباني رحمه الله: السائل شيخنا، ما هو الوارد في قتل الحيات عموما أو عدم قتلها؟ الشيخ: هو فقط تفريق بين حية يحتمل أن تكون من سكان البيوت أي من الجان، وبين أن تكون من المؤذيات. ففي الحالة الأولى تنذر 3 مرات إذا رؤيت في الدار، وتذكر بعهد سليمان عليه السلام، فإن استمرت على الخروج فهذا الاستمرار دليل على أنها ليست من الجان فتقتل، وإلا قتلها قبل إنذارها 3 قد يعرض القاتل للموت، وهذا ما وقع في عهد الرسول عليه السلام. ومن أجل ذلك جاء هذا التشريع الحكيم. تقول الرواية الصحيحة أن شابا من الأنصار تزوج بفتاة ثم خرج من داره لقضاء بعض مصالحه، فلما رجع وإذا العروس على باب الدار فأخذته غيرة المؤمن الشاب وسحب السهم يريد أن يطعنها فيه. قالت له: رويدك، انظر ما في الدار. وإذا هناك حية ضخمة مكورة على نفسها، فما كان منه إلا أن طعنها فاضطربت وماتت، ومات الشاب معها، حتى قالوا: ما ندري أيهما كان أسرع موتا من الآخر. وهنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن بالمدينة قوما من الجن مسلمين، فإذا رأيتم شيئا من الجان في بيوتكم فانذروهم 3، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، من أجل درء مثل هذه الفجأة التي فوجئ بها ذلك الشاب. وروى مسلم عن نافع قال عن عبد الله بن عمر: يوما عند هدم له فرأى وبيص جان، فقال: اتبعوا هذا الجان فاقتلوه. قال أبو لبابة الأنصاري: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الجنان التي تكون في البيوت إلا الأبتر وذا الطفيفتين، فإنهما اللذان يخطفان البصر ويتتبعان ما في بطون النساء. وروى مسلم عن أبي السائب قال: دخلنا على أبي سعيد الخدري فبينما نحن جلوس إذ سمعنا تحت سريره حركة، فنظرنا فإذا حية، وساق الحديث وفيه: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لهذه البيوت عوامر، فإذا رأيتم شيئا منها فحرجوا عليها 3، فإن ذهب وإلا فاقتلوه فإنه كافر. قال ابن عبد البر رحمه الله: قال قوم: لا يلزم أن تؤذن الحيات ولا تناشدن ولا يحرج عليهن إلا بالمدينة خاصة. وقال آخرون: المدينة وغيرها في ذلك سواء، لأن من الحيات جنا، وجائز أن يكن بالمدينة وغيرها، وأن يسلم من شاء الله منهن. قال مالك: أحب إلي أن تنذر عوامر البيوت بالمدينة وغيرها 3 أيام، ولا تنذرن في الصحاري. قال ابن عبد البر: الأولى أن تنذر عوامر البيوت كلها كما قال مالك، والإنذار أن يقول الذي يرى الحية في بيته:
أحرج عليك أيتها الحية أن تظهر لنا أو تؤذينا. انتهى من التمهيد. واختلف العلماء في الإنذار، هل 3 أيام أو 3 مرات؟ وكلام الناظم صالح لكل منهما. قال في الآداب الكبري: يسن أن يقول للحية التي في البيوت 3 مرات، وفي المجرد 3 أيام. انتهى. ومقتضى الحديث 3 أيام، قال بعض الشافعية وعليه الجمهور. وقال اليونيني من أئمة المذهب في مختصر الآداب: يسن أن يقول للحية في البيوت 3 مرات، ذكره غير واحد ولفظه في الفصول 3، ولفظه في المجرد 3 أيام. وكيفية الاستئذان كما في الآداب الكبرى وغيرها: اذهب بسلام لا تؤذنا. وفي حياة الحيوان تقول: اذهب أنشدكن بالعهد الذي أخذه عليكن نوح وسليمان بن داود عليهم السلام، لا تبدوا لنا ولا تؤذونا. وفي أسد الغابة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: قال أبو ليلى: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ظهرت الحية في المسكن فقولوا لها: إنا نسألك بعهد نوح صلى الله عليه وسلم وبعهد سليمان بن داود عليهما السلام، لا تؤذنا. فإن عادت فاقتلوها، فإن ذهبت بعد الاستئذان، وإلا قتلها إن شاء. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. دمتم سالمين.